كان عمري 5 سنوات. أتذكر جيدا أنني كنت أرتدي شورتا أزرق مع قميص أبيض اللون، وأحمل على ظهري حقيبة تحتوي كتبا ودفاتر أثقل حتى من وزني. وقفت جوار والدي أمام مدير المدرسة الذي رفض التحاقي بالصف معللا أنني ما زلت صغيرا. أخبره أبي بكل تباه وفخر إنه طفل موهوب يمكنه أن يقرأ كتاب. امتعض المدير أمام إصرار والدي، ثم تناول كتاب المصحف الشريف وفتحه على صورة الناس ووضع إصبعه قائلا: اقرأ. فسألت الأستاذ ببراءة الأطفال: كيف ستعرف أنني سأقرأ ما دمت أحفظها جيدا؟ وبالطبع لم أقبل في المدرسة. لاحقا صفق لي طابور الصباح كاملا بعدما أذاع مدير المدرسة اسمي: الرابع على الفصل مهند رجب. أهداني والدي حينها صندوقا مليئا بالكتب. كانت بالنسبة لي تلك الكتب هي العالم بأسره. تلك المكتبة كانت شيء عظيم بالنسبة لي. فقضيت تلك العطلة الصيفية وأنا أجوب العالم، تارة في أقاصي روسيا وتارة أخرى في الأندلس، أدافع عن فلسطين أو أغف في وجه المغول الذين يرمون بكتب مكتبات بغداد إلى نهر دجلة. ثم عدت إلى الصف من جديد، لكنني لم أكن هنا هذه المرة. كنت شارد الذهن تائه في أسفاري مع أصدقائي أبطال الروايات، فبالتالي جاء ترتيبي متأخرا للدرجة التي كانت عقوبتي فيها أن حرمت من الكتب تماما، وتلك كانت أقصى عقوبة بالنسبة لي. يا ترى ماذا سأقرأ في العطلة الصيفية المقبلة؟ أرقني ذلك السؤال وظللت أفكر به كثيرا إلى أن اهتديت إلى فكرة صغيرة، وهي أنني سأكتب قصصا خيالية وأخبئها على أن أكتشفها في العطلة الصيفية كأنني لم أكتبها، وبالتالي أقرأها وأستمتع بها. كتبت ذات مرة عن مخلوقات فضائية ترتدي زيا أزرق وتضع خوذات بيضاء ولها عيون مثلثة الشكل. وجاء اليوم الذي خرجت فيه إلى حوش بيتنا في سنار، ورأيت الكائن الفضائي شخصيا يتسلق العمود. أصابني الرعب وصرخت. جاءت أمي مسرعة لتخبرني إنه ليس سوى مهندس الكهرباء. منذ تلك اللحظة وأنا جدا أخاف الكهرباء ومهندسيها. أرجو أن لا يكون بينكم مهندس. لكن تلك القصص الخيالية التي كنت أكتبها لم تكن كافية بالنسبة لي. أريد المزيد. ماذا أفعل؟ فكرت كيف سأقرأ جميع الكتب التي تعود إلى زملائي في الصف. فذهبت إلى مدير المدرسة واقترحت عليه أن يفتح لنا مكتبة. في مقابل ذلك تبرعت بجميع الكتب التي لدي، وطلبت من زملائي الطلاب أن يحضر كل واحد منهم كتاب واحد على الأقل. وهكذا أسسنا أول مكتبة وكان عمري 9 سنوات. ثم مضت الأيام ودرست إدارة الأعمال، لكني كنت لا أزال ذلك الطفل المحب للكتب، أعشقها لدرجة أظن أنني كنت ببلومانيا أو ما إلى ذلك. ثم في العام 2017 أسسنا مؤسسة نيرفانا الثقافية. ومصطلح نيرفانا يعني تلك الحالة من التسامي الروحي، وهي أقصى درجات السعادة، تلك الحالة من الراحة النفسية التي نصلها
عند قراءة كتاب ممتع أو الاستمتاع بالموسيقى أو مشاهدة عمل فني جميل. في بادئ الأمر مؤسسة جديدة لا تملك ريالا واحدا، لذلك أسسنا مسابقة لكتابة القصص. مسابقة لكتابة القصص. ثم اجتمع حولي عدد من الشباب وفكرنا في أن نفتح مكتبة في كل ولاية من ولايات السودان الحبيب. حتى جاء اليوم وأنا أخطط، سألت فيه صديقي المغني محمد حامد: ما رأيك أن تدعم مبادرتنا؟ ماذا لو أقمنا حفلات موسيقية تذكرة دخولها كتاب جديد أو مستعمل؟ ثم دعونا باعة الكتب الذين يفترشون الأرصفة للحضور وبيع الكتب جوار مكان الحفلات. فكانت الجماهير متفاجئة. كيف ذلك؟ أيعقل أن تدخل حفلة لفنانك المفضل وتكون تذكرتها كتاب وليس نقود؟ أتلك مزحة أو كذبة أبريل؟ لكنه كان حقيقيا، لأننا في بادئ الأمر جمعنا 48 كتاب ثم 200 كتاب، ثم تطور الأمر لدرجة أننا أقمنا شراكات مع منظمات المجتمع المدني والشركات التجارية ودور النشر. كمثال، كنا نمنح دور النشر حقوق القصص التي تفوز عندنا بالمسابقة في مقابل منحنا الكتب. ثم في أحد الأيام جاءتنا إحدى الصديقات وكان والدها متوفي حديثا، ثم طلبت أن تتبرع بمكتبة والدها. كان صاحب المكتبة بروفيسورا في الزراعة، وحصلنا على كتب نادرة في طبعات أصلية. ثم تحول الأمر إلى ثقافة، أصبح التبرع بالكتب ثقافة. كما أصبح كل من يرحل عن دنيانا يجد مكانا لمكتبته الخاصة، فأصبحنا نستقبل مكتبات رحل أصحابها عن دنيانا، فكنا نضع أسماءهم على الأرفف تخليدا لذكراهم. ثم جمعنا أكثر من 42,000 كتاب. لم يكن رقما هينا، لذلك شرعنا في مبادرة المكتبات. تلك كانت مبادرة صعبة. افتتحنا أول مكتبة لنا في مدينة بورسودان على بعد 1200 كيلو من الخرطوم، ثم مكتبة ثانية في مدينة نيالا، ثم مكتبة ثالثة في القضارف، ثم رابعة وخامسة وسادسة وسابعة. 7 مكتبات في 4 سنوات. كان عملا شاقا، لكننا تمكنا منه، لأنها بالنسبة لنا لم تكن مجرد مكتبات، بل كانت ملتقيات أدبية وثقافية، وكنا نعكف على كتابة تعريف تشويقي لكل كتاب، ونستضيف في المكتبات الفعاليات ونحدث حراك، ونتصدى بالمكتبة للجهل وللتطرف وللعنصرية، ونواجه بها العالم. ففي ظننا أن المكتبة هي العالم بأسره. ثم أصبح لدينا مركز ثقافي، وأصبحنا نقيم الحفلات الكبيرة ونستقبل المغنين العالميين والكتاب والشعراء، ونزدهر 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 ونزدهر. ثم فجأة جاءت الحرب ودمرت كل شيء، دمرته كله. قبل أن أختم خلوني أحكي لكم قصة حقيقية المرة دي. على أيامي كانت الخدمة العسكرية شرط أساسي لدخول الجامعة. في أول يوم لي في معسكر الخدمة العسكرية
اكتشفت بأنني لن أنجو تماما. كانت التدريبات قاسية، لذلك قررت الهرب. فكرت جيدا وتفحصت المكان، ثم اكتشفت أنه كل يوم عند منتصف الليل تتغير أطقم الحراسة، ويكون أمامي فقط 5 دقائق لأختفي. أعددت كل شيء مسبقا ووضحت خطة كما في مسلسل بريزون بريك، جيدة متماسكة، كل شيء تمام، ما عدا أمر واحد، وهو أنني لحظة هروبي تحت جنح الظلام قرر أحدهم أن يهرب معي، فجرينا في ذات اللحظة تحت جنح الظلام، لا نعرف الاتجاهات. وكان هذا الرجل كلما أسرعت للحاق به كان يجري ويجري ويجري بطريقة سريعة جدا، وكلما كان ينظر وراءه إلي يصيبه الهلع فيجري بشدة. كنت أتخيل أن ماردا ما يلاحقنا، أو أن شيطانا أحاط بنا، أو أن بعض العسكر قرروا أن يقبضوا علينا، لكننا واصلنا الهروب والجري إلى أن وصلنا إلى عمود إنارة على الطريق العام، حيث ارتمى هذا الشخص تحته. وعندما هممت بأن أهدئه قليلا وأخبره قل بسم الله، قال لي أرجوك. قلت له ماذا؟ قال لي أرجوك لا تأكلني. فسألته أنا أأكلك أنت؟ كيف؟ قال لي أنت تحمل في وجهك وجه الأسد. فسألته وما ذلك؟ لكنه فر هاربا. كنت قريبا إلى منزلي فانصرفت. في صبيحة اليوم التالي سألت جاري المزارع هل تعرف وجه الأسد وتلك السرايا سرايا ويلكم؟ أخبرني أن سرايا ويلكم هي سرايا ملعونة تقع على قمة جبل مويا. تلك السرايا الملعونة من يذهب إليها ومن يتفرس في مبناها وحده سيحمل في وجهه وجه الأسد، وذلك الوجه عندما يحل في وجهك يمكنك أن تلتهم أي شخص اختليت به أو كنت معه وحدك. تلك كانت معلومة مخيفة، أليس كذلك؟ لكنها كانت معلومة جيدة بالنسبة لي، لقد أحببت ذلك، فقد كانت لدي العديد من الخصومات بين أقراني في الحي. فجلست أفكر من سأبدأ به، من سأأكله أولا. فذهبت وصعدت إلى الجبل وتمعنت في السرايا وحدي، ثم حضرت إلى حينا وطرقت باب أحد الجيران وطلبت من أحد الصبية أن يخرج معي إلى الخلاء. طوال الطريق وأنا أفكر كيف سألتهمه، كيف. ما حدث كان استثنائيا جدا، وبكل تأكيد لا يمكنني أن أخبركم كيف ضربت في ذلك اليوم، لكنها ليست بالمعلومة المفيدة، لأنها تلك الحادثة كانت بداية لكتابة أحد أهم أعمالي الروائية، وهي رواية أطياف هنري ويلكم التي سيتم توزيعها عليكم الآن. أرجو أن تقرؤوها دون خوف، فلا أحمل وجه الأسد في وجهي. شكراً.